مرحبا، كيف حالكم؟ وصفتنا اليوم كوسة محشي باللبن، نفس خلطة الكوسة اللي ببندورة بس الاختلاف بالصوص. وكمان هاي غير عن شيخ المحشي أو المخشي اللي بتكون حشوته بس لحمة من غير رز. طريقته موجودة على القناة لو حابين تشوفوها. بداية نقعت كوب رز لل4 كيلو كوسة، وبس حفرتهم حطيتهم بمي وملح. شوحت اللحمة مع الرز والبهارات وحشيتهم وخليتهم لتاني يوم بالتلاجة. بعدين حطيت ملح وكوبين مي مغلية ورفعتهم على النار لمدة ربع ساعة بين ما أغلي اللبن. هالمرة استعملت اللبن المخيط أو الشنينة وغليتهم 10 دقايق، وما حطيت نشا زي ما بنعمل مع اللبن الزبادي. لبن المخيط زي الجميد أبدا ما بحتاج لنشا وما بفرط بالطبيخ، فلا تخافوا. شايفينه كيف زي الحليب؟ ما شاء الله. كان عندي شوية شوربة لحمة بالفريزر، غليتها وأضفتها عليه. بعدين غليتهم شوي وضفتهم للكوسة وطبختهم نص ساعة والطنجرة مكشوفة. ولما استووا ما صفيت عنهم اللبن، خليتهم مكشفين مع الصوص تبعهم. وهي النتيجة ما تفسخ زي اللي مطبوخ بالبندورة. ما بعرف شو السر بهذا الشي، يا ريت اللي بيعرف يخبرنا. ملاحظة: لو ما عندكم لبن مخيط استعملوا الزبادي وحطوا لكل كيلو ملعقة نشا. في هاي الحالة راح تضلوا تحركوا فيه لحد ما يغلي. طريقته موجودة بوصفة الشيش برك تحت الفيديو. إلى اللقاء.